توصلي وتعرفي ان مفيش حاجه اسمها مفيش مستحيل. لازم كل الشباب تعرف بهذا ان مفيش حاجه مستحيل، رغم ان ممكن مريت بصعوبات او كده، فده كان سبب نجاحي او ان انا عندي حاجه كويسه عايزه اقدمها للبشريه ومصر، عايزه افيد بها مصر والشباب والمخترعين. هايل. وانت بدأتي كمان بموضوع ان انت تهتمي بالمكفوفين، ودي كانت يعني لفتة جميلة منك ليهم، بالرغم انك انت مش بتعاني من اي حاجة فيها يعني ضعف بصر او حاجة. ايوه طبعا لازم ان يبقى فيه اهتمام بالمكفوفين. انا جاتلي انا حبيت ان انا اهتم بيهم عشان هم عندهم ما شاء الله ربنا واهبهم موهبه كبيره جدا غيرنا. فمثلا ممكن ربنا خد منهم نعمه بس عطاهم نعمه كبيره جدا، فممكن دول يبقى لهم افاده كبيره للبشريه ولمصر وكل حاجه، فيبقى لهم افاده. فانا حبيت اول حاجه ابدا بقى اختراعاتي هم للمكفوفين واهتم بذو الهمم. طبعا سبحان الله. وانت يعني عايزة اقولك الموضوع دوت يعتبر يعني بتدعمي بيه ناس كتير، مش بس مجرد انك انت بتدعميهم كده مجرد بالكلام.